لو حامل في الشهر الرابع تصوم ولا ما تصومش؟ الشهر الرابع يعتبر من شهور ربيع الحمل. تقدري حضرتك تصومي فيها لكن بشروط. عايزة تعرفي الشروط دي؟ اتفرجي على فيديو الخاص بشروط صيام الحامل في قناة روشيتا، واستشيري طبيبك الخاص قبل أن تأخذي قرار الصيام. وعامة قرار الصيام لازم يكون صحة حضرتك كويسة جدا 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 وما تحصلكيش أي مضاعفات.